النهارده هنعمل مع بعض حاجه كده هتسهل على ست البيت وهي واقفه في المطبخ ان هي ما تاخدش وقت في الطبيخ. بصوا بقى، انا معايا اهو بصل مقطع وطماطم مقطعه. تمام. بحط عليهم شويه فلفل حلو كده، وكمان بحط ملح بس ما بكترش الملح، وهقول لكم هنعمل بالوصفه دي ايه. بصوا بقى، الوصفة ديت ممكن تستعمليها في اي نوع طبيخ وانتي واقفة في المطبخ، تجهزيها قبل الطبيخ، قبل ما تطبخي تجهزيها كده. دي بتوفر عليكي وقت ومجهود. تمام. كمان ممكن تستعمليها للطبيخ اللي هو زي الملوخية والقلقاس، وكمان ممكن تستعمليها في سليق الفراخ، سليق البط، اي نوع، اي حاجة في المطبخ ممكن تستعمليها فيه، بتبقى جميلة جدا. مش بتزودي الملح، بتحطي فلفل وبتحطي ملح بسيط. تمام. علشان بتاخدي منها مثلا معلقة على الطبيخ، تاخدي منها معلقة لسليق الفراخ، معلقة لسليق البط، معلقة الملوخية، معلقة او معلقتين على حسب يعني ما الكمية اللي عندك بتاعة الطبيخ. فبتجهزي كده على حسب الاكلة اللي انت هتعمليها النهاردة، بتجهزي كمية البصل وكمية الطماطم، وكمان ما بتاخدش بقى وقت، خلاص بتاخدي منها وتبتدي تطبخي على طول. مش لسه هتقعدي لكل طبخة او لكل وصفة انك تعملي بصل وطماطم او تقطعي بصل من جديد. فدي اول ما تخشي المطبخ لو عندك طبيخ جهزيها. تمام. هتظبط معاكي الوقت وهتحسسك ان الطبيخ سهل جدا ومفيهوش اي صعوبة. انا مثلا هنا هستعملها كمان معايا اهو في سليق البط. هحط معلقتين كده ولا 3 في المية بتاعة السليق بتاع البط. الوصفة دي هايلة جدا جدا، بتدي طعم جميل جدا لأي طبيخ ولأي سليق بط أو فراخ أو أي نوع من أنواع الطيور. خلطة رهيبة جدا جدا جدا. استعمليها كمان في أي نوع من أنواع الطبيخ